وسهلا متابعين قناة المختص على اليوتيوب، واهلا بكم متابعين صفحة المختص على الفيسبوك. انا كفني تبريد وتكييف عندي مكنة لحام كبيرة جدا في الورشة، ولكن بصيت لقيت ان انا احيانا محتاج ان انا اخد المكنة دي عند الزبون، لانه في بعض الاعمال بيصعب نقلها للورشة، فمن الصعب ان انا اخد الماكينة الكبيرة، فكان لازمني مكنة صغيرة وتكون اقتصادية في الكهرباء وتكون خفيفة الوزن وفي نفس الوقت تكون عملية وأدائها كويس. فضلت أدور. قبل كده اشتريت واحدة توتال كانت 130 أمبير، واشتغلت بيها كويس وتمام، لكن لقيت أفضل منها، لقيت حاجة تانية أفضل منها وأقوى منها وعملية أكتر منها. لقيتها على موقع أو على سوق بنجود، ده سوق عالمي رائد لتجارة المنتجات. طلبت الماكينة والحمد لله وصلتني لحد البيت، يعني بمجرد ما طلبتها ما فيش 15 يوم كانت الماكينة عندي في البيت، استلمتها وتمام. تعالوا نشوف كده الماكينة دي ونشوف مميزاتها ونشوف طريقة شغلها ازاي، وخليك معي لآخر الفيديو عشان هنشغل المكنة مع بعض ونشوفها. هذه الماكينة اهي، ده حزام تتعلق منه، ودي بطلة قصتنا النهارده. ده كتيب التشغيل، ودي بطاقة مش عارف ضمان ولا ايه بالظبط. هذه الماكينة اهي زي ما حضراتكم شايفين اهو، زي ما انتم شايفين الماكينة وزنها ما يتعداش يمكن كيلو ولا كيلو ونص اهي، يعني اقدر اعلقها في الحزام واحطها على كتفي واشتغل بيها في اي مكان انا فيه. المكنة دي بتلحم بقوة 200 امبير، يعني تبدأ من 20 امبير، تبدأ من 20 امبير لو انا هلحم ساج خفيف، وتفضل تتدرج معايا لحد ما توصل ل 200 امبير. 200 امبير دي قوة اللحام، مش استهلاك الكهرباء، ولكن هي في استهلاك الكهرباء ما شاء الله يعني ما فيش. شايفين حضراتكم السلك بتاعها، سلك التوصيل اهو، حاجة يعني لا تذكر. ده دليل على انه الماكينة في استهلاك الكهرباء تعتبر ما فيش. كمان ده الزرار الان والاوف اللي بيشغلها ويطفيها، ودول بيجوا معاها اللي هم اللي بربط فيهم الكابلات، دول اللي بربط فيهم الكابلات. بربط الكابل هنا واربط عليه بالمفتاح، تركب الكابلات هنا وبتربط على المسمار ده، وبتعدي الكابل من هنا، السلك من هنا كده، وفي الناحية التانية بتربط البنس. كمان لو انت عايزها بالكابلات بتاعتها هتلاقيها برضو على موقع بنجود برضو بالكابلات. انا طلبتها من غير كابلات لان انا عندي كابلات عندي كتير، فحبيت اوفر ثمن الكابلات واستفيد بثمنهم لانه الكابلات موجودة عندي. زي ما حضراتكم شايفين المكنة خفيفة جدا وعملية جدا، وهجربها معاكم دلوقتي واشوفها. كمان ما انساش عشان احافظ على عينيا اهم حاجة، لان قبل كده كنا قلنا انه اللحام بالقوس الكهربائي الاشعة البنفسجية العالية دي بتأثر تأثير مباشر على العين. ما انساش اطلب معاها النظارة المذهلة دي اللي معمولة مخصوص للحام، اللي كنا استعرضناها قبل كده وشفناها مع بعض، وفوائدها كتيرة جدا. اهم حاجة انها بتحافظ على العين وتديك رؤية كويسة كمان اثناء عملية اللحام، بعكس الوش اللي هو تقعد تمسك وتسيب كل شوية. دي احسن وافضل بكتير خالص. هسيب لك الرابط بتاعها، رابط الشراء بتاعها برضو في الوصف، وهسيب لك رابط شراء المكنة في الوصف. هسيب لك رابط كمان لو هتشتري منه هتاخد خصم كويس يوم 25/11 في تخفيضات هائلة جدا، ممكن توصل ل 50 و60 و70% على بعض المنتجات في موقع بنجود او في سوق بنجود. هسيب لك رابط الموقع في الوصف اسفل الفيديو. دي كانت كل حلقة النهاردة، بس يلا بينا قبل ما ننهي الحلقة نروح على الورشة نركب الكابلات في المكنة ونجرب المكنة ونشوف طريقة شغلها ازاي، هتعجبكم ان شاء الله.
زي ما انتم شايفين ركبت الحزام. هذه المكنة اهي خفيفة جدا، ممكن اعلقها كده في كتفي وممكن اعلقها على اي حاجة. حاجة اركب الكابلات. ده كابل بنسة الارض اهي، هنا في علامة زائد وهنا في علامة ناقص. كابل الارض ده بيبقى في الناقص، في علامة الناقص. والكابل الثاني بتاع الكهرباء اللي بيبقى فيه سيخ اللحام، اللي فيه البنسة بتاعة اللحام، بيبقى فيه علامة الزائد اهو. كده انا ركبت الكابلات. اوصل الكهرباء. هذه الفيشة بتاعة الترانز او المكنة، هذه مصدر التيار. اهو كده انا ركبت الكهرباء بتاعتها. عايز اجرب المكنة مثلا، هجيب حتة حديدة او اي حاجة اجرب الماكينة فيها، ولتكن دي مثلا. ولتكن دي هلحم في دي مثلا كابل الارضي. او الاول بشغل المكنة بتاعتي، ادي زرار التشغيل بتاعها اهو. كده اشتغلت. بظبط الامبير على حسب قوة اللحام اللي انا عايزها مثلا كده. وادي كابل الارضي بوصله مثلا في الجزء اللي انا عايز الحم بيه اهو. وادي البنسة. واهم حاجة النضارة اللي بتحمي العين من اشعة اللحام. تعالوا كده بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اللحام بتاع المكنة اهو. كمان هوريكم شكل اللحام او ازاي النضارة بتحمي عيني وانا بلحم. كده حضراتكم انا حاطط النضارة قصاد الكاميرا. بصوا كده حضراتكم، انا شايف اهو زي ما انتم شايفين في الشاشة بالظبط. لما هبتدي الحم شايفين النضارة بتضلم ازاي. شايفين النضارة بتعمل ازاي. دي فايدة النضارة، انها تحمي عينك من اللحام. يا ريت لو طلبت المكنة او اشتريت مكنة، وحتى لو ما اشتريتش المكنة دي بالذات، جيب نضارة اللحام دي حماية ليك. ادي اللحام بتاع المكنة اهو. شايفينه ما شاء الله، يعني حاجة تمام. مع العلم اني انا مش محترف لحام ومش فني لحام، انا يعتبر كده هاوي لحام. والنتيجة زي ما حضراتكم شايفين، المكنة عشان قوية ونظيفة مساعداني جدا، وكمان اقتصادية جدا في استهلاك الكهرباء. كمان يعني زي ما انتم حضراتكم شايفين اهو، ممكن احطها في جيبي. دي كانت كل حلقة النهاردة. تنسوش تخفيضات مذهلة جدا على موقع بنجود. اشكركم على المتابعة، وما تنسوش الاشتراك في القناة ومتابعة صفحة المختص على الفيسبوك. وشكرا.